ايه وحشتوني جدا. بحبكم قوي في الله. يا رب يجعل ايامكم كلها هنا وسعاده. بتفائل بيكم لما بشوفكم والله. انا بحبكم وبحب كل لحظه بقضيها معاكم. يا رب يجعل الايام كلها سعيده عليكم وعلى اولادكم وعلى ازواجكم وعلى حبايبكم واصحابكم واقاربكم وكل الدنيا بحلاوه. اجعلها سنه سعيده علينا ومليئه بالفرح والهنا والسرور، ويدخل على بيوتنا كلنا خير فيها، وينجح اولادكم جميعا بحق جاه المصطفى. احنا داخلين على امتحانات نص السنه، يا رب ما تخيب تعب حد، ويدي كل واحد على قد نيته وضميره يا رب. واجعل الايام اللي جايه خير كتير فينا ولينا وعلينا. اللهم امين. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. سبحان الله ولا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا بالله. عايزين يا جماعه كل واحد بيشوف حاجه او خير او نعمه في ايد حد يبارك له فيها، يقول له اللهم بارك لك في نعمتك واديني منها يا رب. ما ننمش على حد، ما نستكترش الخير على حد. صاحبك او جارك او اخوك معاه نعمه، ربنا هو جعلها ليه. انت ما تعرفش النعمه اللي جايه لك انت هتبقى ايه. مفيش حد ناقص، كل واحد واخد حقه تالت ومتالت، كل واحد واخد 24 قرار بتوعه في الدنيا. ما كانش رزق في الاولاد، رزق في المال، ما كانش في المال يبقى في حب الناس، ما كانش في حب الناس يبقى في الصحه. يعني ربنا بيدي كل واحد يميزه بحاجه عن التاني، بس مش ناقص عن التاني. فاحنا لما نشوف حد في نعمه نقول سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله، اللهم لك الحمد على نعمتك يا رب. ونقول له ربنا يبارك لك في اللي انت فيه ويدينا يا رب. ما ننمش على حد، ما نستكترش حاجه في حد، ما نبخلش على حد، عشان الخير اللي معاك النهارده لو انت اكرمت غيرك بيه هيعم عليك وعليك. فالخير فيه وفي امتي الى يوم الدين. ربنا سبحانه وتعالى قال كده، الخير فيه وفي امتي الى يوم الدين. فعايزين نبص لبعض بعين الرحمه، نبص لبعض بعين الخير. اتمنى الخير لغيرك عشان ربنا يديك زيه. يلا نشوف احنا هنعمل ايه النهارده في الفيديو بتاعنا. وصباحكم زي العسل وزي الفل، وصباح مليان بالخير والتفاؤل والرحمه. يلا احنا النهارده بقى هعمل الغدا النهارده ايه. هما بيتزا، عشان هما عايزين ياكلوا بيتزا. هما كانوا ناويين ياكلوها في راس السنه بس ما كانش في نصيب. فانا هعملها النهارده ونعملها مع بعض عجينه هشه لينه طريه جميله فيها غذاء بكل امكان بكل حاجه. وهنعمل برده البيتزا اللي على قدنا، مش الحاجات الغاليه قوي. عيالنا بتحب الحاجه ونفسهم في الحاجه ما نحرمهمش فيها. بدل ما اجيبها من بره غاليه، لا انا بحق واحده هعمل كذا واحده ونكون برضو قدنا الغلط. اكلنا عيالنا اللي نفسهم فيه بس على قد الايد. في اللي يقدر يجيبها ما بقولش لا، وفي المحلات اللي عايزه تشتغل فيها ايد عامله لازم تشتغل وتقبض. فاحنا بنقول ايه اللي هيقدر يجيب من المحلات يجيب، والست اللي عايزه توفر وعايزه تعمل الحاجه اللي عيالها نفسها فيها بس بتكلفه اقل، فاحنا هنعمل لها ونوريها عشان تقدر انها ما تحرمش عيالها وتعمل على قد الايد. يلا مع بعض نشوف الفيديو بتاعنا النهارده، ويا رب اكون ضيفه خفيفه عليكم وتكونوا حابيني زي ما انا حباكم. يلا نسمي الله ونشوف شغلنا هنعمل ايه، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا عندي ده كيلو دقيق، عندي 3 معالق لبن بودره. بحب اللبن تبقى غنيه شويه كده وايه ولذيذه وحلوه. خلاص عندي عشان طبعا احنا في الشتاء والتخمير بيبقى بوقت بطيء، فانا بدل ما احط معلقه خميره حطيت معلقه ونص خميره ماشي كده. وعندي ربع كوبايه زيت او 5 معالق زيت ماشي. وعندي معلقه بيكنج باودر عشان برده اخلي اللقمه كده غنيه وحلوه. خلاص وعندي ميه وخل، ميه تكون دافيه عشان ايه العجينه تخمر بسرعه. خلاص هنبدا بقى بشغلنا. هنحط كل المواد ايه الجاهزه. اول حاجه انا هحط ايه، طبعا عارفين اي معجنات لازم نحط لها ذره الملح ماشي. رشه ملح صغيره خلاص كده، رشه الملح اوكي. ونحط 3 معالق لبن بودره، ونحط الخميره معلقه ونص خميره. لو انت مش مستعجله عليها ممكن تحطي معلقه خميره واحده، بس انا بصراحه يعني ايه مستعجله انها تخلص فايه حطيت معلقه ونص. خلاص وهنحط كمان معلقتين سكر. هنحط معلقتين سكر. نحط ايه، انا عارفه مقدار ايه اهي، معلقتين سكر. خلاص هنقلب بقى المواد الجافه دي كلها مع بعضها. نقلب بقى كل المواد الجافه دي مع بعضها. يبقى احنا حطينا ايه، كيلو دقيق، 3 معالق لبن بودره، معلقتين سكر، معلقه ونص خميره، ذره ملح، وهناخد من هنا معلقه صغيره بيكنج باودر. ادي معلقه صغيره بيكنج باودر كده. كل المواد الجافه خلاص. احط بقى ايه شويه زعتر فريش. هنحط بقى ايه شويه زعتر فريش اهو، شويه زعتر كده ايه يدوا للعجينه ريحه طعم. طبعا بنخلها عشان ايه ما ننزلش حاجه حجمها كبير تبقى باينه في العجينه قوي. لو عندك اخضر ممكن تحطيه. نقلب بقى الزعتر كده فيها ماشي. هنحط بقى ايه الزيت. نحط كمان ايه معلقتين خل.
حطينا بقى ايه الزيت والخل. بعد كده هعمل ايه؟ هشتغل بقى ايه بالميه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله تكبر. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا نحط الميه ايه بالتدريج، ما نحطش الميه كلها مره، حبه حبه عشان ما يطلعش منك العجينه طريه. وبعد كده ايه تفضلي تحطي ايه دقيق وميه دقيق وميه. لا احنا بنحط حبه حبه. لم العجينه بدقيق وبعد كده اشوفها محتاجه احط لها تاني. بسم الله. ان شاء الله هتبقى بيتزا جميله. بيتزا. عاش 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 يا امي. عاش عاش عاش. لازم أقرب. وكمان يا جدعان جبنا البطاطا. انا طبعا دخلت معاها في التصوير. احنا جبنا البطاطا اهي. ماما طبعا دلوقتي هتقطعها. شاطره يا امي شاطره. اعمل لهم بقى ايه حاجه بقى ايه يحلوا بيها. والله بتتعب الامهات. انا بحب البطاطا بعشقها. انت تعمل لنا بطاطا ايه بقى؟ صينيه ولا بريم. ماما اقول لك حاجه حلوه. وانت بتعمليها بعد ما تغسليها اديني شريحه شويه طعمها مسكر قوي يا جماعه. بس. في واحد بشكره بس عشان هو قاعد دلوقتي لما يتفرج على الفيديو هو هيفهم انا قصدي على ايه. اسمه عمر. اخويا عمر. اخويا. شكرا يا ابن قلبي. شكرا يا قلبي. وبكده حبايبي احنا قطعناها اهوت شرايح. هحط عليها بقى كوبايه ميه، واحط عليها زي كوبايه ونص او كوبايتين حسب انتوا بتحبوا السكر بتاعها. ماشي. واروح ارفعها ايه على النار لحد ما تستوي وتبقى مهريه خالص. ادي معانا استوت اهيت وبقت جميله جدا. هرستها. احط عليها بقى جوز الهند برضو حسب انتوا ما بتحبوا. ماشي. شويه لبن كده كده بالقشطه بتاعتهم. واحط كيس فانيليا عليه. اقلب بقى ده كلته لحد ما يندمج مع بعضه، يبقى ميكس ايه ميكس جميل جدا. البطاطا باللبن بالجوز الهند. واحط بقى كيس فانيليا كمان اهو. وهعبيها بقى في الطواجن. بيعشقوها عندي العيال بيعشقوها. عملتها همت. طلعت 6 طواجن همت. دولت 2 كيلو بطاطا. ماشي. حطيتها بقى في الفرن وجبنا العجينه بتاعتنا. بسم الله ما شاء الله الله اكبر. بصوا العجينه. بصوا كثافتها وبصوا طراياها وجميله جدا وهشه وحلوه جدا. هنبدا بقى ايه نطلع منها كده الهواء. نقسمها. انا هقسمها الى ايه. احنا طبعا عددنا 5 فهقسمها الى 5 اجزاء. هقسمها الى 5 اجزاء. وبعد كده ايه نبدا نشوف هنعمل ايه مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. ماشي. ادينا ايه جبت الصاج بتاع الفرن. وهفرد عليه عجينه. احط حبه زيت كده وافرد. طبعا الصاج ده بياخد ايه وحدتين. اوكي.
ماشي. اخربهم بالشوكة عشان ما تقبش وما تعملش زي العيش. براودة بقى ايه، ابتدي هنا هي الكاتشب ده عبارة عن ايه، اربع بطاطماطمات متقطعين شرايح، متقطعين كده 4/4، وبصلتين وكام فص توم، وحطيتهم كده ايه كوباية مية، حطيتهم على النار لما استووا كلهم. وبعد كده عملتهم في الخلاط، صفيتهم وحطيت لهم الزيت وخل، معلقتين 3 خل وزيت، وحطيتهم يستووا. ماشي. بعد كده خلصنا اهوت البيتزا كلها، فردناها وعملناها بالكاتشب. احط بقى الفلفل الاخضر، اوزع عليهم الفلفل الاخضر، احمر اخضر اصفر، اخضر بس والله حسب ما انت عايزه. واحط طماطم كمان، طماطم مطلعه منها القلب يا دوبك، واخده بس ايه اللحم بتاعها الخارجي. اقطعها مكعبات صغيره، احط بقى على الخمسه كلهم، وادي ايه يعني كلفناها شويه. عملنا ايه، جبنا بسطرمه، رشينا على الوش كلته بسطرمه على ال5 بيتزات. اوكي. اخلصهم بقى وايه واحطهم في الفرن. انا ما بحطش الجبنه الموزاريلا او التركي دلوقتي، انا بتعلى الاول، تاخد وضعها في الخمران وبتعلى في الفرن، وبعد كده ما خلاص تقرب على السوى الاخير، واحط بقى الجبنه وايه وولع الشعله اللي فوق. انا بحطها في النص على الشبكه اللي في النص عند درجه 180. ماشي. احط بقى الزيتون الاخضر، الراجل بترص الزيتون الاخضر بتاع البيتزا اهوت، اه، ودخلناهم ايه الفرن. طلعت البيتزا جميله جدا اهيت اهي، تحفه. بصوا الطريان بتاعها والعلو، بس هو ايه مقرمشه شويه من الطروف، انا بحبها تكون من الطروف مقرمشه حبه. ادي البيتزا اهيت تحفه وجميله اهي، وبألف هنا وشفا للي ياكل. ويا رب اكون عند حسن ظنكم واديت لكم المعلومه الصح.